شلون ياخذونه يا اخي؟ ابد ولا يعطلونه الجماعه، مشي الجنازه، مشي مشي مشي، اقرب مطعم ورا الدفنه يتعشون. انتهت انتهت. عود يظل يفكرون يا اللي جاهم بالفاتحه، يا اللي ما جاهم، يا اهل الطواجب، يا أهل، وانت رحت انت حتى اسمك لغوه، سموك الجنازه، انا فلان، انت فلان، انت اسمك جنازه، حتى اسمك. شوف شلون خلصانه. بس حالاتها وين؟ حالاتها انت رايح منا الواحد احسن من ذول اللي عفتهم. هي حالاتها هاي، حالاتها انه انت صحيح رايح منا، رايح تفارق جماعه هنا تحبهم، بس تروح هناك الواحد احسن من ذولا اللي هو الله عز وجل. شايف شلون؟ فالانسان اذا عرف انه جاي يبني له بيت هناك، حتى يا اخي بالقطع يكتبون انتقل الى الرفيق الاعلى. شوف ايش حالاتها. رفيق، شنو رفيق؟ يعني رفيق يعني صاحب برفق. مرات عندك صاحب بس ينكد عليك، مطلع الدنيا من عينك، بس انت عاشره، ما شو تسوي؟ لا تشاره مرات. بس مرات لا، صاحب رفيق. رفيق يعني شنو؟ يعني حتى تعامله وياك بمن؟ برفق. قول انتقل الى الرفيق الاعلى، صاير رفق. او انتقل الى رحمة الله. حتى العبارة بيها كمية طمأنينة عجيبة، كمية لطف رائعة، أن الإنسان ينتقل إلى من؟ سلمان قال لعلي عليه السلام: قدمت على الكريم بغير زاد، ما عندي سوى الحسنات والقلب السليم. الإمام ايش قال له؟ قال له شلون تحكي هالحكي؟ وحمل الزاد أقبح كل شيء إذا كان الوفود على كريم. كانت مسير تاخذ مسواقك وياك.